هلو حبايبي، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير. اليوم فيديو حماس. أدري راح يسبب لي مشاكل، بس لأني أحب المخاطرة من أجلكم راح أوضح. إذن حيكون عبارة عن مقلب جد قوي بيوتيوبر الله يحفظها. وذلك لأنكم معظمكم صوتوا على مقلب بشخص ما، فقررت أعملكم هذا الفيديو. فيس في الأعالي لوجهتي أيضا بدأ المقال. What?